اجى ذاك البدوي يقول هذا الكليدار، اجى ذاك البدوي اللي شايل له راس بصل وخبزه حاطه بعلاقة وشوية ملح، واجى يم الحسين باس الشباك وطلع وزار وخلص وقعد بالحضره يباوع لابو علي يقول له ايه ابو علي شلونك؟ شوف هاي الفطرة، هاي الفطرة اللي هسه انفقدت من عندنا واخذت الخير وياها، انفقدت، كانت عندها انها موجودة مع الاسف. باوع عليه قال له ايه ابو علي شلونك؟ انا من زمان غايب عنك، والله عطلني عنك الهويشات، اجلكم الله، عطلني عنك الهويشات وعطلني عنك الشغل يا ابو علي. يقول شو هذا؟ فرش العلاقة، ضرب راس البصل فتحه وجاب شوية ملح حط على البصل وكسر الخبزة وصار ياكل. يقول له سيدي ابو علي يا عيني الف لك لفه وياي، شوية بصيله حط لك بالخبزه. هذا القيم من سمع استشاط غيظ، اجى هذا البدوي الكاسر راس البصل دفره قال له قوم اطلع لك، انت ما تستحي، قم، شنو قاعد هنا تقول له اعطيك شوية لفه وانا عطلني هويشاتي، انت ما تستحي تسولف شوية الحسين، قوم اطلع برا قوم. طرده، طلع دمعته تجري، قال له ترضى يا ابو علي خطارك ينطرد من بيتك؟ ذيك الليلة خلصت، ثاني يوم الصبح اجى هذا القيم، كان يمكن سيد هو اسمه ان شاء الله انا ابقانا الله وقاكم الليلة القادمة اذا ذكرت اجيب لكم اسمه. لقوه اهل كربلاء شهود، لقوه يركض بين الحرمين ويدور على هذا البدوي. قالوا له ايش بيك تدور؟ قال لهم الليلة سيدي ابو علي 5 مرات جاني الحسين في عالم الرؤيا، قال لي منو قال لك تطرد خطاري من بيتي؟ روح تجيب البدوي وترضيه. شلون تطرد خطاري من بيتي؟ قال له سيدي يسولف وياك يقول لك الف لك لفه، قال له هذا بيني وبينه، انت ما لك علاقة، هاي فطرته جاي تعبر هالشكل. شلون تطرد ضيفي؟ الحسين ما يرجع خطار اخواني. هذا السيد التبريزي، الان ارجع لموضوعي، هذا السيد التبريزي يقول شفت واحد شاب كشخان مرتب حلو قاعد قدامي ودمعته تجري وصعب عينه تجري لانه هو مبين رجل كريم. يقول له سيدي ابا عبد الله انا سيد قومي وانا زنقيل مو جوعان وانا صاحب فلوس، بس اموالي ضاعت سرقت انباقت ما اعرف. سيدي ابا عبد الله انا قاعد احشي وياك عين بعين، اريد منك ما اقدر امد ايدي للناس واقول لهم اعطوني. ابو علي انت باب الله وانا ماد ايدي اليك. يقول بعد انا قلت بيني وبين نفسي راح اخلص قراءة القرآن، اذا ما حد ساعده اجي اقول له عمي انا سيد وانا ابن الحسين واساعده. يقول بعدني اقرا قرآن واذا بامرأة قد اقبلت متجلببة بالسواد، لابسة اسود، على وجهها قناع، اجت جثت على ركبتيها، جلست عنده، تمتمت معه وتمتم معها، ورمت شيئا في كمه وخرجت. قام هذا مثل المذعور، مثل المجنون، مثل المتسودن، يركض يدور بالحرم. يقول خلصت من القراءة قمت عليه لقيت الشاب يلطم، تعال شنو عندك؟ ايش قلت لك هالمرة؟ قال له يعني أنا مو حلمان، هاي المرة حقيقة. قال له نعم. قال له عمي أنا ضاعت كروتي وكنت أريد 3 دنانير من الحسين، وجاي أتوسل بالحسين أقول له سيدي أريد منك ما أريد من الناس. فجأة وإذا بهذه المرأة قد أقبلت، قالت لي أخذ ذني 3 دنانير. قلت لها أنا ما أريد منك، أريد من الحسين. قالت يا هذا خذ هذه الأموال واقبلها هدية من أم الحسين.